الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر بے شک ہم نے آپ کو عطا کیا کوثر فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ فَصَلِّ بس نماز پڑھو لِرَبِّكَ اپنے رب کے لیے وَانْحَرْ اور قربانی دو إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك بے شک آپ کا دشمن ہوا وہ الابتر دم کٹا نامراد ہوگا انشاءاللہ.